السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي يا حلوين، يا اللي في بيوتكم منورين. صلوا على النبي يا جماعة قبل ما نبدأ الحلقة بتاعتنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الحلقة دي بهديها لكل حبايب قلبي اللي هم في سن المراهقة. جات لي شكاوي كتير من بعض الأمهات حبايب قلبي. فالحلقة دي أنا بهديها لمين؟ للي هم في مرحلة إعدادي ومرحلة ثانوي ومرحلة جامعة فما فوق. دي بعض الكلمات الرقيقة. نيجي كده ندردش شوية مع ماما أمان، مع تيتا أمان، حسب بقى سنك. المهم بص يا حبايب قلبي، في واحدة صاحبتي كلمتني الأسبوع اللي فات. ابنها عنده حوالي، أنا عايزاكم تاخدوا موعظة من هذه القصة الواقعية. ابنها عنده 27 سنة. بيقول لها اخطبي لي يا ماما. بتقول له منين يا حبيبي؟ أجيب لك منين؟ ما انت شايف الدنيا عاملة ازاي؟ زي ما احنا عارفين في العالم كله مش في مصر بس. المهم أنا عايزة أحكي لكم قصة الولد ده، عشان يا حبايب قلبي البنات والولاد اللي هم مكبرين دماغهم، مش في دماغهم كلام الأم والأب، مش في دماغهم. والحلقة دي برضك لابني أحمد اللي هو في أولى ثانوي قدكوا كده. ابنها كان ولد متفوق من كيجي، وأنا أعلم بذلك، من كيجي لغاية تالتة إعدادي كان طالع من أوائل المدرسة. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. طبعا الولد ده بعد ما خرج من، أنا بقول ليه عشان تسمعوا كلام وركزوا فيه، والقصة دي حقيقية ومش عايزة أذكر أسماء منعا للإحراج. اللي هو عنده 27 سنة دلوقتي، اللي بيندم دلوقتي، شوفوا بقى قصته كانت إيه. طبعا الولد كان في مدرسة حكومة، وكان مرفه، وكان ما شاء الله لا في دروس ولا في أي حاجة، بيعتمد على شغل المدرسة وإيه، واللي هي المجموعات اللي بيقولوا عليه، والملازم اللي هم إيه بيعملوها في المدرسة وكده. تمام. خرج من المدرسة. المدرسة دي ما فيهاش اللي هو إيه، اللي هو الثانوي. دخل مدرسة حكومة. دخل مدرسة حكومة من أحسن المدارس، ما بتاخدش غير المتفوقين. وهي تقريبا في مصر الجديدة على ما أظن. طبعا ما ينفعش أي حد يدخلها إلا ولاد اللي هم من سكان المنطقة، اللي هم من مصر الجديدة. طبعا الولد عشان من منطقة تانية، والله أكبر كان متفوق، كان جايب 99 وأكتر. المدرسة ما شاء الله رحبت بيه لأنه من الأوائل. دخل بقى المدرسة. ده اللي أنا عايزة أفهمه لك، وده اللي أنا عايزة أقوله لك، وده اللي أنا عايزة تحطه حلقة في دماغك، حطه حلقة في دماغك. وكان بيصلي، كان بيطلع من الأوائل، ده حاجة نسيت أقولها لكم. وكان بيدخل المدرسة، كانت بتعمل بتاع ده مسابقات قرآن، بتطلع عمرة. وكان ما شاء الله، مش هقول لكم يعني الله أكبر، كان ولد كل الصفات الجميلة أي أم وأي حد أب يتمناها في ولاده. دخل بقى المدرسة، شاف نفسه بقى، ابتدى الشعر ده بقى يطول كده. وانا نفسي كنت بشوف، اتغير شكله، واتغير ملامحه، اتغير الستايل بتاع لبسه. ابتدى يكذب على مامته. الدروس ما يروحش دروس، تيجي مثلا بابا يروح يسأل عليه في الدرس، يفوجئ على دخلة الترم مثلا المدرس يقول لبابا ايه، ابنك ما بيجيش، ابنك ما حضرش غير حصتين او حصة من اول السنة. ابتدت الأهل توجه، هي توجه وهو يسمع من هنا، هي توجه بالسياسة مش نافع، بالعقاب بمنع المصروف مش نافع، مش هنوديك المدرسة مش نافع. عملوا كل المحاولات معاه. عايزاكم تتعظم، شوفوا النتيجة، شوفوا من النتيجة. في نفس الوقت كان في طلبة أقل منه في المستوى،
يعني كانوا جايبين ايه في الاعداديه مثلا 80% حاجه زي كده، دخلوا ثانوي عام يعني اللي بيقولوا ايه بالعافيه، وهو داخل بقى ايه ما شاء الله داخل واثق من نفسه. اما انا اتغر في نفسه ابتدى يصاحب رفقاء السوء، ويتبه بقى في معاكسه البنات، ويكلم بنات على الموبايل والكلام ده كله. ابتدى يمشي في طريق ما كانش ينفع ان هو يمشي فيه، واخداه الغفله، مفكر ان الدنيا هتفضل دنيا. للاسف الدنيا بتجري من تحت رجليه وهو مش دريان. بعد ما كان ذكي بقى غبي في الحياه. المهم اللهم بارك الولاد زمايله اللي هم كانوا اقل منه مستوى تعليميا، الله اكبر، احترام، يروحوا مثلا مدرستهم، يروحوا دروسهم، من البيت للمدرسة اللي هم كانوا أقل منه في كل حاجة. دي يعني هقول لكم إيه، جه بقى في الثانوية جاب مجموع قد كده، اللي كان جايب في الإعدادية إيه اللهم بارك مجموع صغير جدا. طبعا دخل أي كلية. هل اتعظ؟ بردك ما اتعظ، ويقول ايه احمدي ربنا لمامته، احمدي ربنا ان انا دخلت كليه. يا ابني ده انت كنت بتقول ده انا هبقى دكتور، يا ابني ده انت كنت بتقول ده انا هعمل وهعمل وهعمل وهعمل، فين يا ابني؟ قال لها كله محصل بعضه. مش عارف ايه، استهتار. ما هو مخه بقى ابتدى يتغابى، ابتدى الدنيا واخداه الغرور، مش مركز ايه اللي هو بيعمله في نفسه. هو مش بيحطم امه ومش بيحطم ابوه، ده هو بيحطم نفسه. امه وابوه مش هيعيشوا له العمر كله، لا ده احنا كلنا كده الى زوال، بس هو اللي هيصطدم بالواقع، وفعلا اتصدم بالواقع. المهم صحابه الله اكبر كلهم بقى ما شاء الله، اللي دخل اللي هم كان مستواهم ضعيف جدا بس ابتدوا يذاكروا ما شاء الله. اللي دخل هندسه، واللي دخل صيدله، واللي دخل كليات القمه كلها، بقى عمال برضك ايه مش في دماغه، وابتدى يجي له احباط بقى وخلاص. وايه والجامعه، دخل الجامعه سنه ينجح وسنه يسقط وسنه ينجح وسنه يسقط. المهم والدته قابلتني الاسبوع اللي فات، فبتكلمني وعامله ايه يا امان والدنيا عامله ايه، وبنسال بقى زي حب ما بين الاصحاب ما بين بعض وكده. فالمهم كنت انا بقى معرفش بقى ايه اللي حصل معاه ولا الدنيا عملت ايه معاه وكده، بس انا شفته لما ابتدى يدخل ثانوي ابتدى يتغير المسار بتاعه وكده. قالت لي والله ده شغال دلوقتي بالعافية بعد بقى ما سقط كذا سنة في الجامعة، في الآخر اشتغل شغلانة ما تناسبوش خالص خالص خالص. اللي كان بيقول ده أنا هبقى دكتور وعندي عيادة وي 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 وي، اشتغل في محل مش عارفة بقال ولا محل سوبر ماركت، أي حاجة من الحاجة مش مناسبة ليه نهائي، مش ده اللي كان تخطيطه. وما بياخد ايه، بياخد 2000 جنيه ونص ما لهمش لازمه. واسكتي هضحكك، قال عمال يقول لي ايه اخطبي لي بقى يا ماما، ده كل اصحابي خطبهم، انا عايزه اتجوز. قالت له منين يا حبيبي، ما انا كل اللي املكه صرفته على تعليمك انت واخواتك، اختك الله اكبر واخوك الله اكبر واخواتك ما شاء الله عليهم. فللاسف للاسف للاسف هو اللي عمل في نفسه كده. عايزاكم تتعظوا، عايزه الام والاب يا اولاد يا اولاد بالله عليكم بالله عليكم، انتوا شايفين الدنيا عامله ازاي؟ شايفين الدنيا عامله ازاي؟ مبلغ اللي بندفعه للدرس دون من قلبنا، ممكن استخسر اجيب اكله انت بتحبها او اخوك بيحبها واقول ايه لا عشان مستقبله، عشان يرتقي، عشان يبقى احسن مني. انا مثلا لو خدت مثلا لو تعليم والدك ما تعلمش، امك ما تعلمتش، لا امك عايزاك تبقى احسن منها، الاب عايز، ما فيش حد يحبك في الدنيا غيرهم. واللي هم بيقولوه لك ده، واصحى يا محمد، اصحى يا احمد، اصحى يا مصطفى، قوم يا حبيبي عشان تروح المدرسه، تقعد كده تشد اللحاف وتغطي نفسك. طب ما انت قاعد للموبايل ليل ونهار، الموبايل اللي هتندم اللي على الموبايلات ده يا ولاد، والله هيفضل مدى الحياه هتشوفوه، بس اما تفوقوا، اما تخلصوا اللي وراكم في الاجازات. وقلت الكلام ده كذا مره، بالله عليكم
البيوت ما هيش ناقصه، الام والاب مقهورين، الامراض كلها مسكت الامهات ومسكت الابات. انا بمشي في الشارع من بعد كورونا وانتم شايفين الدنيا غلا ازاي، شايفين الدنيا غلا ازاي. انا بدخل بيوت والله العظيم ابص في وش الام كده الاقي الوش اصفر، ابص في وش العيال الاقي العيال بحسره، البنات. لكن اغلب الولاد مش مستهترين، وفي برضك بعض البنات، وفي برضك بعض البنات للاسف للاسف للاسف. علمت برضك ان في امهات محترمه عامله رقاب على بناتها، الدروس في البيت، كل حاجه في البيت، ما بتخرجش بناتها خالص. تقوم البنت الابليسه، البنات بعض، انا بقولش كل، ما بقولش كل، بعض البنات الابلسه يخيل لها بقى شيطانها تاخد الموبايل. خدي بالك يا امي يا حبيبتي انت وهي، تاخد موبايل بتاع مامتها وهي نايمه، تسحبه كده وتتصل بزميلها في المدرسه، سن مراهقه. فوقي فوقي، اللي انت بتعمليه ده غلط ايا كانت. ما تفكريش وقلت حلقات يا جماعه من هذا القبيل، ده كله تهريج وده كله ملوش لازمه. اتبهوا لدراستكم احسن. خلي بصي لامك كده وهي واقفه في المطبخ، بصي لامك كده، شوفي ابوكي. وانت برضك الكلام مش ليك بس، انا اتكلم على حلقات كمان وكمان وكمان، سلاسل بقى من الحلقات للشباب عشان نفوق ونتعظ. يمكن يطلع لي شاب او شابه ربنا يبعت له الهدايه ان شاء الله. يا ولاد فوقوا بالله عليكم. بشوف الحسره في عيون الناس، بشوف الناس في الاسواق الست من دول واقفه عماله تسال القطه بكام، البطاطس بكام، وتروح وتيجي وتقابلني كذا مره في السوق، وهنا وهنا وهنا، البصل بكام، وتروح وتيجي. ليه؟ ما هي الفلوس اللي معاها مش مكفيه، ما هي الاسر بتحط فلوسها فين يا ولاد؟ للدروس. يبقى انت ما يرضيش ربنا، وحرام عليكم اللي انتوا بتعملوه في اهاليكم ده. فوقوا قبل فوات الاوان، بدل ما ترجعوا تندموا ومش هتلاقوا زي الشاب اللي انا قلت لكم دلوقتي، مش لاقي لا امه قادره تجوزه ولا قادره تخطب له، ومرتبه يا دوب، ضيع مستقبله. مين اللي ضيع مستقبله؟ هو اللي ضيع مستقبله، محدش ضحك عليه، هو اللي ضحك على نفسه. ففوق يا ولاد، فوقهم. وإن شاء الله الحلقة الجاية بإذن الله برضك نصيحة لحبايب قلبي ولادي الشباب، لأن عندي كلام كتير عايزة أقوله لكم. والله بقول لكم بصوا من تجارب الحياة، من اللي أنا بشوف، ونفسي ربنا يهديكم ويوفقكم ويصلح شأنكم وييسر أمركم. وإن شاء الله أنا عارفة إن أنتوا هتعملوا كده، كل الشباب هيعمل لي كده، هيسمع من هنا وهيعمل. لكن في بعض الشباب ربنا يهديه هيعمل لي كده، هيعمل لي لايك. اتمنى تعليقات جميله، اتمنى حد يبعت لي كده يقول له والله يا ماما امان ان شاء الله من البدايه هبتدي بدايه جديده، احنا لسه في اول الترم، وربنا يوفقكم يا رب ويصلح شأنكم وييسر امركم. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.